دونك قبل ما غادي نجاوبوا على السؤال الثالث غادي نشوفوا لي تيب ديال لي زيكريتير اللي كيداروا في لي بروفيزيون سي لي تيتر. لي زيكريتير دي بروفيزيون سي دو بارتيسيباسيون كاين جوج ديال الحالات. الحاله الاولى هي ملي كتكون لا كونستاتاسيون ولا جوستومون لا هوس ديال لا بروفيزيون، سا فو دير السنه الماضيه ما كانش اون بروفيزيون، هاد العام عاد غدار اون بروفيزيون. اولا ملي كتكون واحد لا بروفيزيون في السنه اللي فاتت وهاد العام كتزاد هذاك لو مونطون ديال لا بروفيزيون، دونك في هاد الحاله كنديرو لا ميم اكريتور. كنديبيتيو لو كونت 392 دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زوبلياسيون فينانسيير، وكنكريديتيو لو كونت 2951 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي بارتيسيباسيون، وكنديرو المونطون ديال دوتاسيون. لي بولي يا اما كنديرو كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون او لا لاجستمون على هوس ديال لا بروفيزيون على حساب المعطيات ديال التمرين اللي حنا خدامين عليه. الحاله الثانيه هي ملي كيكون لو كا دو لانيلاسيون او لاجستمون على بيس. Ça veut dire que la provision ديال لاني بريسيدونت ديال السنه الماضيه هاد العام في هاد لاني هادي لغيناها تلغات، او لا كانت واحد لا بروفيزيون في السنه اللي دازت وهاد العام لو مونطون ديالها نقص. هاد لي دوكا كنستعملو لا ميم اكريتور. كنديبيتو لو كونت 2951 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي بارتيسيباسيون، وكنكريديتيو لو كونت 3792 reprise et provision pour dépréciation des émulations financières au le montant ديال la reprise. Les belés soit l'annulation de la provision soit l'ajustement à la baisse de la provision على حساب التمرين اللي حنا خدامين عليه. بالنسبه لي تي في بي راه لا ميم حوز. ملي كتكون كونستاتاسيون او لاجستمون سا فو دير يلا غنديرو اون بروفيزيون هاد العام او لا كانت السنه الماضيه وهاد العام تزاد المونطون ديالها، دونك في هاد الحالتين بجوج تكون لا ميم اكريتور. كنديبيتيو لو كونت 394 دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي بي، كنكريديتيو لو كونت 3950 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي بي بالمونطون ديال لا دوتاسيون. لي بولي سوا لا كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون الا كانت يلا اول مره غنديرو لا بروفيزيون، او لا جوستومون على هوس دو لا بروفيزيون الا كانت السنه الماضيه اون بروفيزيون هاد العام تزاد لو مونطون ديالها، دونك نستعملو لي بولي جوستومون على هوس دو لا بروفيزيون. الحاله الثانيه ملي كيكون لانيلاسيون او لا جوستومون على بيس، سا فو دير كانت بروفيزيون لاني بريسيدونت وهاد العام لغيناها، او لا كانت لا بروفيزيون في السنه الماضيه وهاد العام نقص لو مونطون ديالها، دونك في هاد الحالتين بجوج كنستعملو لا ميم اكريتور. débit 350 provision pour dépréciation des TVP, le montant de la reprise, aucun crédité ou le compte de reprise et provision pour dépréciation des TVP, le même montant de la reprise. Les belés, soit l'annulation, soit l'ajustement à la حساب l'exercice اللي حنا خدامين عليه.